إلى الأمام، وكلنا فينا الوطن. أبناءنا إلى الأمام، وكلنا فينا الوطن. عليكم اخواني، واحد وصمة عار في بلاد العسكر، في بلاد الحظيرة بالجزائر، في بلاد العصابات الحاكمة بالجزائر، وعلى راسهم البوال خانز الريحة شنقريحه، وهذاك تبون المزور اللي جابوا العسكر، جاب الدبابة باش يحكم الجزائر. واحد وصمة عار، واحد العقدة خطيرة تجاه المغرب وكل ما هو مغربي. قبل المقابلة التي جمعت فريق شبيبة القبائل والوداد، فريق الوداد البيضاوي، انتبه فريق الوداد البيضاوي، وأحييه من هذا المنبر، انتبه إلى عدم رفع الراية المغربية في خرق لبروتوكولات الكاف. هادو مخلطين السياسة بالرياضة، مخلطين كل شيء، نظام عسكري خطير جدا. انتبه كما قلت فريق الوداد البيضاوي لعدم رفع الراية المغربية، وقام باعتراض تقني، وتدخلت اللجان المسؤولة، تدخلت الكاف، وفي عوض أنهم يرفعوا العلم المغربي، العسكر بالجزائر رفض أنه يرفع العلم المغربي، في المقابل نزلوا العلم الجزائري يا الإخوان. وشوفوا العقدة الخطيرة جدا. شوف بعد ما هنايا كان هنايا العلم الجزائري وعلم الكاف والعلم ديال القبائل، هنا العلم المغربي ما كانش هنايا مرفوع، دخلت الكاف وعصابة العسكر رفضت رفع العلم المغربي، في المقابل شنو داروا؟ نزلوا الراية ديال الجزائر. وشوفوا معايا العقدة الخطيرة جدا، وسواس خطير، وسواس قهري، مرض نفسي خطير. هادو مرض نفسيا يا الاخوان، باش تعرفوا مع من مجاورين. وشوفوا معايا، شوف ها هو هنايا الراية المغربية ما كانش، وهنايا نزلوا الراية ديال الجزائر، باش تعرفوا انهم ما تيهمهم لا جزائر ولا هم يحزنون ولا المواطنين ديال الجزائر ولا شيء. عصابة خطيرة متحكمه في رقاب العباد. وشوفوا معايا يا الاخوان، شوف عقده خطيرة جدا، شوف الحسد والحقد فين وصل بيهم. شوفوا معايا، شوف وشوفوا هنا فريق الوداد، انا شاهدت المباراة، واحد الملعب كارثي، شوف الملعب كارثي، هذا العشب كارثي. شوف هنا غير الحفاري، شاهدت المقابلة من الدفاع تيسونطريو للهجوم نيشان، ما كاينش المرور على وسط الميدان، ولا بغيتي تمرر على وسط الميدان ما يمكنش، ما يمكنش. شوف الحفاري، شوف خطيرة، شوف هاو مصدعيننا بالتيرانات وعندنا تيرانات. شوفوا معايا، شوف هذه واحد المشهد اخذته، شوف شوفوا الحفاري، شوف ما تقدرش دير جوج باسات هنايا. شوف شوف انا شاهدت المباراة، مدافعين ديال الوداد تيرميو، تيشدوها تيرميوها للهجوم، مقابله 90 دقيقة كاملة تيرميوها للهجوم. ما يمكنش دوز وسط الميدان بهاد الكارثة ديال الملعب. شوف كي دايرة، شوف هذا خاص يمشيو يزرعوا فيه بطاطا ولا يديروا فيه البصله احسن ليهم. الأصول في الهوى. مضى وعاد شرفا للوطن. نزيد من مضى وعاد شرفا للوطن. يا المجيد يا الوطن، يا المجيد.